السلام عليكم وليداتي وبنياتي، وصباح الخير عليكم وصباح مبروك مسعود علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي. كي بقيتو مع هاد الفقصه؟ كي بقيتو مع هاد الخلايع؟ ايوا ولله الحمد، حنا حجرنا نفرش لاي حاجه. اللهم لك الحمد بلا عداد، اللهم لك الحمد. جات من عند الله نحمدو عليها الله. كتجيك فقصة غير اللي كتجي من عند العبد، اللي كتجي من عند البشر، اللي كتجيك مثلا غبينه وكتجيك فقصة وما كتصيبي ما ديري معاه. اما من عند الله، اللهم لك الحمد، الحمد لله بلا عداد. اللي جات تفوت. ايوا كي بقيتو وليداتي؟ عقلتوا على الفيديو اللي كنت درت معكم ديال ديك المرة؟ نهار يا ربي، والله ما عرف فوقاش نهار درت معكم فيديو. نهار السبت درت معكم فيديو وقلت لكم انايا مكلومه ومخلوعه ومكويه، وراني ما غنقول لكمش دابا حتى تتصفى الامور عاد نهضر معكم وعاد نعاود لكم. الا عقلتوا الفيديو اللي فات، ماشي هذا الفيديو هذا اللي فات، الفيديو الاخر ديال نهار السبت، السبت ولا الجمعه، المهم وقيلا السبت. المهم جا الوقت باش نعاود لكم كلشي. فمي كيبس، واخا مازال ما بديتش الهضرة فمي كيبس. وليداتي وبنياتي والناس اللي كيبغيو خالتهم امينه وتيخافوا عليها، الحمد لله، اللهم لك الحمد. حمدت ربي وشكرتو اللي معايا الله سبحانه وتعالى. وانا دائما كنقولها لكم، كنقول لكم راه اللي معاه الله ما يخافش. وانا متاكدة وزدت تاكدت هاد 3 ايام ولا 4 ايام، زدت تاكدت بان الله معايا سبحانه وتعالى. هي من طبيعة الحال الله مع الجميع، ولكن كاين واحد الصفة نقول لكم بحالاش. نهار الجمعة عيط لي ولدي يوسف مع ديك 11 النهار، لاباس لاباس مي كدا هادي، هضرنا كيما مولفين كنهضروا، الله يهنيك الله يهنيك. ودابا ما نعيطلكش دابا، راه حتى النهار الاربعاء عاد فيا النوبة باش نهضر معاك. دابا انا هاد التفاصيل اللي كنقول لكم انا كنشارك معكم، حيت نتوما وليداتي وبنياتي وخوتي وخواتاتي، كنشارك معكم التفاصيل. وكاينين الناس اللي راهم حاطين عليا وعارف كيعرفوني، كيحضيو شنو غادي نخرج وشنو غادي نقول، وكيضربوني به داكشي اللي كنقول كيضربوني به. ولكن ما عليهش، انا غنبقى مستمرة، نبقى صامده، نبقى مستمرة معكم وكنعاود لكم كلشي، واللي بغى ما يوقع يوقع، ماشي مشكل. الحمد لله كما قلت لكم معايا الله يساعدني ويعاونني. نهار السبت وليداتي مع ديك 11 النهار عاوتاني نيت في الوقت اللي كيعيط لي يوسف، حنا جالسين، كانت لبنى ويسرا خرجوا وانا جلست مع زينب بحال هكا. حتى دابا راه زينب فين هي؟ راها جالسة حدايا بلاصتها وانا كنهضر معاكم. انا جالسة بحال هكا مع زينب كنلهيها على ما تجي امها. التليفون ديالي صونا، تليفون صونا، الو السلام السلام، انت هي فلانه؟ اياه. عندك ولدك مقبوض في الحبس يوسف؟ قلت له اياه. قال لي واش شوفي انا اللي تسنت عليه مزيان الله يرحم والديك. قلت له مرحبا، شنو كاين وليدي؟ بقيت كنعاين غير شنو غيخرج من فمو. قال لي انا موظف تما في السجن. قلت له اياه. قال لي دابا ولدك يوسف راه تغنن هو وشي واحد وراه شير عليه بستيلو، جاه ستيلو في عينيه، ودابا راه حرق له الشبكة د عينيه. ديناه للطبيب لقينا الشبكة د عينيه تحرقت. قلت ليه ولدي وشنو دابا، شنو غندير، كيفاش؟ بقيت يا لطيف يا لطيف. قال لي سمعيني مزيان الوالدة، انا راني ممنوع عليا نهضر معاك وعندي الوقت قصير باش نهضر معاك، سمتي لي. قلت له هي مرحبا مرحبا ولدي، اللي قلتي لي نديرو. بهاد الهضرة هادي صافي الله يسر، خرجت على عقلي. قال لي راه حنا راه ولدك بعدا دابا راه في ال cachot، راه داروا له 45 يوم بال cachot، هذه بعدا الاولى، وراه رغبني باش نعيط لك ونقولها لك. ودابا راه حنا انا وشي موظفين وحدين اخرين رغبنا عليه ومشينا رغبنا داك السيد، داك الولد اللي مضروب من عينيه، ورغبنا عليه يديروا له التنازل، لان لا ما داروش التنازل. راه الملف ديالو غيتقدم للمحكمة وراه يحكموا عليه ب8 سنين د الحبس. راه العين راه فيها 8 سنين د الحبس. ودابا غير شدوا مني وديروا راسكم في بلاصتي، ما تعيبوش عليا، الله يعطيكم الرضا. انا بقيت كنغوت وكنقول الله يا وليدي، الله يا وليدي، الله يا وليدي. اللي سمعي لا الشريفة، انا ما عنديش الوقت ما نضيع معاك. قلت له هانا وليدي هانا، قول لي شنو. قال لي رحنا رغبنا السيد وراه قبل بالتنازل، ودابا راه خصك، راه قال لك خصو التعويض. بحال اش وليدي هاد التعويض كيفاش؟ قال لي خصو 10,000 درهم. قلت له يا وليدي وكان عندنا لهاد 10,000 درهم؟ قال لي غادي نحاول نشوف السمية والكنية ديال مو وباه، ديال مو او باه، وغادي تصيفط هذيك 10,000 درهم في سميتك والديه، وملي غادي نقولوا حنا راه صيفط لك لوالديك التعويض غادي يدير هو التنازل. شاورت قلتها للناس ديال، قلت له صبر ولدي نشوف، صبر، قلت له صبر نشوف، عطيني شي شوية د الوقت نشوف شنو ندير. مصيبتي درت مع اللي عند معايا في الدار، معايا بنت بنتي بسمه اللي كتعرفوها، ومعايا فاطمة الزهراء بنت ولدي، ومع شي شكون اخر. قلت لهم يوسف شنو داروا، شنو وقع، شنو وقع، شنو وقع. كلشي مساكن بقاو كيهضروا كيتشاشا، ما عارفين شي حتى هما، كيهضروا كيتشاشا. قلت مع راسي كي غندير انا لهاد المصيبة، كي غندير لهاد الورطة. ودابا المشكل دابا حتى الرشيديه بعيدة، جا ما وصلني، حتى يكون اللي كان، حتى يكون اللي وقع وقع. كي غادي ندير، شنو غندير؟ بقيت كنقيدح هنا في الدار وندور شوية، وهي جات لبنى وجات في يسرى، ها شنو، ها شنو، ها شنو. قالوا لي ها المهمة، ها المهمة، هادشي راه ما كاين شي، ها المهمة راه غير ناصبين عليك، المهم راه نعرفوك درويشه وكيضحكوا عليك، المهم يوسف ما كيدابش، المهم واش انت ما كتعرفيش يوسف، واش يوسف كتعرفي يوسف هضرب لواحد العينية تيعورها من عينيه، واش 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 واش. وانا هنا كنتلاطخ مع الحيوط، كنتلاطخ شنو ندير يا ربي رشدني، شنو ندير يا ربي رشدني، شنو ندير يا ربي يا ربي. عيطوا هما لعبد الوهاب الله يرضي عليهم، بعدا بالزربه جا عبد الوهاب. شنو ما قلت لها ولدي، ها شنو، ها شنو. حتى هو عاود نفس المشكل، امي واش عارفه يوسف كيدابز، امي واش عارفه يوسف كيدير هاد الشيء، امي واش كتبقاي تثقي بالناس، امي. وانا ما كنسمعهمش شنو كيقولوا هما، كنقول لهم غير شوفوا لي شي حل، نشوف واش يوسف حي ولا ميت، ولا هادشي واقع له ولا ماشي واقع له. قلت لهم ما عندناش فين نتواصلوا به، ما عندنا لا نمرة الادارة ولا الرشديه قريبه ولا كي غنديروا امي لهاد الشيء. قلت لهم انا ماشي بقى فيا المليون اللي غنعطيه، انا ما نعطيه المليون، ماشي ما بغيتش نعطيه المليون، على حقاش خفت ما عرفتش شنو كاين، ما عرفتش شنو تابع هاد الشيء، ما عرفت نصدق، ما عرفت نكذب، ما عرفت نصدق، ما عرفت نكذب. ولكن كي غندير نعرف الحقيقة، كي غندير نعرف الحقيقة وباش غنعرفها. بقينا كنتلاطخو هنايا شنو نديرو، شنو نديرو. عيطت للحبابي، عيطت لهذا اللي قلتها له كيقول لي هادشي راه غير كذوب، اللي تشاورت معاه كيقول لي هادشي راه غير كذوب، ما ديريش في بالك هادشي، وما ديريش حتى حاجة، وما تعطي حتى حاجة. قلت له ما غنعطيش، لان راه مليون ماشي هو المشكل، المشكل هي المشكل اللي دار، ولا هو دار ما عرفتش ولا دار ولا ما دارش. دابا هذا هو المشكل ديالي اللي ما عرفتش ولا دار ولا ما دارش. بقيت نعيط كما قلت لكم، ماشي انا اللي كنعيطهم، ولادي اللي كيعيطوا، لا كاين اللي كيفهم شي واحد كيعيط لشي واحد اللي كيفهم. اللي عندي خوتي في المخزن حتى هما عيطوا لهم، قالوا لهم شنو شنو، قالوا لهم هادشي ما كاينش، وهادشي ما يمكنش يكون، وحتى الا كان وقدر الله عليه وكان، راه هو غيعيط لك ويقول لك امي هاني هاني فاش فاني كورتها شنو شنو شنو. كنقول لهم الا ما صاب كيفاش يدير، كيقولوا لي ما يمكنش، ما يمكنش، راه عنده الحق يعيط في التليفون لحبابو الا كانت مشكلة، ما الا كان ما عنده والو هو كي هذا، ولكن الا كانت مشكلة راه يعيط لحبابو يشوفوا شنو يديروا يتصرفوا. وانا خوتي ما كنسمعش هذا الشيء وما كنفهمش هذا الشيء والو، وما باغياش نسمع وما باغياش نفهم، خصني غير نعرف واش ولدي في المشكل ولا ماشي في المشكل. نعيط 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 ويعيطوا هما ماشي انا، نسول نسول. قد ما نخرج بلا جلابه كيقولوا لي اجي لبسي جلابتك. واحد المراة مسكينه كانت هنايا هي لبستني الجلابه وانا خرجت انا ما عرفت لا شنو ندير فين غادي نمشي. تلاقيت واحد شفتو قطع على ولدي التليفون شي شويش، عاود شوية هو عيط، هو النيت، قلت له هو كيعيط، قال له اخويا قول لي شنو كاين. الوالد راه ما عرفت شي وما فهمتها شنو تقول، دابا قول لي انت شنو كاين. سمحوا لي انا مزاوقه، سمحوا لي، بسم الله. قال له شوف اخويا ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو. قال له خويا دابا كان انا نتواصل مع خويا. قال له ما عندكش كدير تواصل مع خوك، راه في ال cachot. شد علينا بمرة، شد علينا بمرة، لبسوني الجلابه، خرجت كنطير. مشينا عند هاد السيد وبعيد، مشينا بالطاكسي. اسيدي الله يدير لك الله يفعل لك، راه واحد السيد عيط لنا وها شنو ها شنو ها شنو ها شنو. قال لك اراوه لي، حنا واقفين معاه هو عيط، عيطنا له حنا ما جاوبش، حنا واقفين هو عيط، هضر مع داك السيد. السلام عليكم، شكون سيادتكم اسيدي؟ كيقطع. وعاد تما انا قلت ربما يكون هادشي بالكذوب، ملي ما كيهضر مع الراجل كيقطع ربما يكون كذوب. دوز شويش كيعايني على ما نشوف شنو ندير ولا نتفرق على داك السيد ولا هذا. عاود عيط قال لي شوف الا كنقسم لك برب الكعبة وكندير لك وكنفعل لك وكان هادي، انا هي النمرة ديالي عندك، فوق ما بغيتي تهضري مع يوسف تقولي له شي حاجة قوليها لي انا نقولها له، بغيتي تجيبي له شي حاجة جيبيها لي انا ندخلها له، وانا اللي عليا نساعدك، وحيت يوسف ظريف، وحيت يوسف عمره ما دار المشاكل، داكشي علاش الموظفين تجمعوا ورغبوا عليه. والمهم بقى كيقول لي شي هضره اللي زعما نتيق 100%. قلت له واخا وليدي جزاك الله بخير، الله يدير لك، الله يفعل لك، الله يترك لك، انا مزوقه، انا هادي، انا هادي، انا يهودية وسلمت بين يديك، انا ولدي اللي دير اللي قلتي لي نديرو اللي قلتي لي. دوز شي شوية قال لي باش تيقي الشريفة، باش تيقي انا صيفطك la carte ديالي وتصورتي ونمرتي هي عندك، انا راني ما انا خايف غير على خدمتي، ما باغيش نتصل معاك وانا في قلب السجن، اما منين نخرج من السجن غنتصل معاك ونهضر معاك بالتفاصيل اللي بغيتي نقولها لك. ودابا راه خصك ضروري تصيفطي للناس دابا الفلوس باش قبل ما يجي اللي مكلف بالخلافات.